المشروع لك بيه مصلحة او ما لك بيه مصلحة. انا اذا يجوا لي هيك راح اختار شيء. اي يعني فرصة. هو اختار يبني جامع. حلو. واختار يسوي جمعية مال ايتام، فلحوا عليه مرة ثانية يجون يشوفونه، قالوا له ما يخالف هذا مشروعك، بس نريد تهتم لنفسك، ما يخالف احنا نعطيك. قالوا نريد نجي نشوف بيتك بالمرة الجاية غير شكل. اجوا وشافوا نفسه. هذا انسان بنى الجامع مالته بال 2007 في البصرة. انا كنت مرحلة اولى كليه هندسة بتروكيماويات. اجت سيارة امام الجامع ورمت على الجامع، فصابوا ثلاثة من ضمنهم هو. الاثنين الموجودين ساده، اثنيناتهم استشهدوا بنفس اللحظة. هو بقى 3 اشهر او اقل او اكثر بشوي، يعني طلعنا الدولة الثانية علاج. راح رجع بعد هاي الفترة، من شفناه ما عرفناه شكله. اي رجع ليلة واحدة للبيت، انا كنت يمه. هذا شو يعود لك الشخص؟ هسه قل قل لي شو يعود لك؟ والدي. والدي. اي. وانا جاي احكي عليه كانسان مو والدي. تمام. فبالليل ظل يتاذى من الالم. اي. فانا كنت قريب، بس اتذكر هاي اللحظة. من قد ما قال لي اريدك تحرك رجلي، تدنيها على صفحة ما اقدر احركها. اي. الصبح هاي باول ليلة هو اجى الصبح، قالوا ودوني المستشفى. انا اعرفه من يقول ودوني المستشفى، هو ما يقبل يتاذى بالبيت امام الناس يعني. فراح للمستشفى. بهاي اللحظات اللي انت تنقله من البيت للسيارة تحس الالم الموجود بالبيت، بس الصعب بالامر انه انت تشوفه يتالم بس انت ما تقدر. ها صعب كلش. يعني تشوفه يتالم بس انت شنو بيدك؟ يعني لو بيدك تروح شيء تسويه تطي، ما تقدر تتهم تتألم. مجرد ان وصل للمستشفى نفس الجامع، انا طلعت بوقت غير الاذان، بعد مو وقت اذان، سمعت واحد بالمناره يحكي، عرفت اكو مشكلة. يعني انا اخواني راحوا وياه، فمشيت بالشارع اريد اسمع شو يقول، فسمعته قال انا لله وانا اليه راجعون. الله يرحمه. انا بعدين اتذكر شنو صار بالشارع، يمكن اخذت 6 خطوات لي قدام و6 خطوات لي ورا، ما اعرف شنو اسوي، ارجع للبيت لا اروح للمستشفى. يا عيني. بعدين اكتشفت انه انا كنت حافي ورجلي من جوا، يعني بشهر 26/6 السادس قريب للسابع، والبصر راح. مفترق ماكو بطريقة. بكل اشارات الدلالة انكتب اسمك. الدنيا كلها مراية صارت، وين ما صد القى شيء يعكس لي وجهك. الله. حتى من اللي فوق اباوع القى غيم الله ملامح تلتم وتعكس لي رسمك. لا انت اخ بحسره ذبها، ولا انت دم يجري بوريدي حتى اجرحني وانزفك. لك كل الطرق ادت. عندما انقطع بيني وبينك الصوت لم اخذ سكوتك على محمل الموت، ولكني اصبحت اتحدث مع الاوراق اكثر من البشر. ولكن عندما يصرخ الحنين فالصمت يجب ان يجب، فطول الفراق سيفقدني ماء قلبي، ماء قلبي. فطول الفراق سيفقدني ماء قلبي، ماء قلبي. أحتاج أن أصيبك بنظرة دقيقة ولو لمقدار دقيقة، أحتاج أن أراك لمرة ثانية ولو لمقدار ثانية، أحتاج أن أراك بالعين المجردة من الحلم، أحتاج أن أدنو منك قدر الإدمان. قلبي كان عليك أن تكتب تنويه عن كل شيء تنويه، ففي أعماقك عشقا رباني لمن رباني. حقا أنا لم أرى شخصا أبي مثل أبي. تبا للتاريخ الذي يعيد نفسه ولا يعيدك معه، تبا للتاريخ الذي يعيد نفسه ولا يعيدك معه. الله يرحمني بحياتي. والبقية انت بمماتك، وكل موت وانت بخير. حرب العشاق تبدأ بتبادل إطلاق الأنظار، والطرف الأكثر ضعفا هو الذي يستشهد خجلا. لم أكن أعلم بأنهم استبدلوا النظرة برصاصة. كان على إعلامي ببيتنا مراية قديمة انكسرت وكسرت لي قلبي قبل 9 سنين. أذكر بها طالع وجه أبوي الله يرحمه، استغفر الله هواي زحمة، أنا بالقرآن أعرف هو مو مرحوم رحمة. رأيتك فأصبحت أنا لا أدري من أو حالي من، في يقظتي أو حالي من، لا أدري من أو حالي من. ماذا لو أفقت الآن؟ فهل يا ترى شرد أقول هواي بيه، تواردن بيبانك وشف البخيل قبال وجهي بمغربية. انسدت الدنيا علي جني مرجوحة جهال ببيت عاجر، حتى لو أنباق ما يدرون بيه. والمصيبة بروحي تنزف، بس لكت لك جرحي ناشف، جرحي شايل نرجسية. أنا شايل مستحل ما حد خطبها، المن تريد تناجي ربها تقول له ربي وتستحي تكمل طلبها. أنا شايل مستحل ما حد خطبها، المن تريد تناجي ربها تقول له ربي وتستحي تكمل طلبها. أنا المبلل غياب وخايف أكثر لو كثر، أنا أول واحد مبلل يخاف من المطر، أنا أول نورسي يبين حداده وظنته غراب البشر، أنا آخر كلمة نقطة وينذبح راس السطر. النية كتالة الصدفة، الحلم ذباح السهر، يا شف اللي ينفض غباري أنا ذكرى بلا صور، ما عفتني شان بيهم كني طعنة بلا ظهر. صوتي ما عفتني شان بيهم كني طعنة بلا ظهر، صوتي ما يوصل سمعهم، صوتي قوس بلا وتر، صوتي ساعة وبها عايش ميل واحد قال وقته وقبل لا يكمل عثر. والله لو أكتب تفاصيل انتظارك أترس الدنيا حبر، واللي يعرف راح يودع ما يمل من ينتظر. الشمس تكتب وصيتها العصر، هم أشوفك جاي شمريحة أملي، يا الفرقتك غربة يا الملقاك أهل. قلي لو زعلان أجيلك، والله راضي الدنيا كلها ما زعل واللي زعل. اي مجاعة شوق بيه وعطش ملقى وطف حنين وتعب مقيود بسبي. قل يا حوت ايش دعيت والله سجوعك نبي، كون الف روحي على حضنك مثل ما لفت حضنها على الشريفات العبي. همسة مو صوتك تكفي تسد طمع سمعي وحنيني وتطفي دمعة مغربي. نملة سليمان نملة ومن حكت ضحكة نبي. تذكرة السفر إلى الله هي الصعود على صهوة دعاء مستجاب، وعندما حاولت ذلك طحت كان طاحت دعاء ما مستجاب. دقت قلبه حسها تصير كان مطرقة قاضي وشاف قضيته تمردت عنه. على المابي حرف مطروق مو شاعر غزل، بس كان بدعاء يغاز للجنة. حفرة قبره جرح القاع وضماد الجرح منه. نوران الوجه والروح قنديل ببطن قنديل. المسافة من العرش للقاع دعاء أمه وسفر جبريل. وش قد شالت اسمك ناس، وش قد شالت اسمك ناس، فه كم انت المقصود قصدوك اسمعك ترتيل. بس كان النفس الحروف يفهم ليش اريد افهمها بالتفصيل، ما تحتاج اي تفصيل. صح كلهن حروف الله، لكن ميزة بالقرآن ما يتجوز الإنجيل. الجرح بمراية يعكس لون لكن ماكو دم يسيل. أنا ظليت أشك بالموت كان شكل يتاني بميل، كني بلا اسم مخلوق ما يندلني عزرائيل. ميت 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 بس يتاني يموت. أنا حزني انقرب قصتين، العمية الفاقدة اللي تصيح عمت عيني نعمت مرتين. الرسايل والحكي المكتوب وطعنات النقط بالروح أقل من حرقة ضلوعي. أريد أنشي يخط الماي، أريد أكتب لك دموعي. أوج واليمي ما يدرون، أوج واليمي ما يدرون، مثل شمعة صبح روحي. مو أعمى وقمت ما أشوف شيء، يمكن طفت روحي.